راك معنا في نشرة جي توكس، النشرة الإخبارية الحقانية، نو ستريس، نو كومنت، نو ريان. أول سؤال مهم جدا للجمهور بيعرفوه. ما هو لونك المفضل؟ مش خاش تقول لي الخضر كيما عند يحيى وكاع سي با لافين، خاش تقول لنا الخضر جامي واحد فينا صبنا لابس الخضر. نوار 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 صفقوا. شكون هو الجوار تاع الريكبي اللي تبغيه؟ خاطيني الريكبي. خاطيك الريكبي؟ ما عرفوش انا قلتها له. زاوي جوار تاع ريكبي عظيم. لا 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 الساعة زاوي باك ما تعرفوش انا بومبيرس. ناس ملاح زاوي باك. ناس ملاح بصح الريكبي. باك في السطاد برك مي برا ناس ملاح. من دخلت انا كنت حاط طبسي ولا قبل ما نسقسيك هذه. شنو هو الكاطو المفضل عندك؟ لي طاق دو لاتر. لي طاق دو لاتر. انا نقول لك الساعة من دخلت انا كنت حاط طبسي تاع ميلفاي وانت كملته كاع. وانا عندي معلومه باللي العربي الهلال السوداني كان يقرا في الليسي تاع الجلالي بونعامه وكان يكمل لاصحابه كاع الميلفاي سيفري ولا لا؟ هذه واعره هذه واعره. وبهذا الخبر نشرتنا جي توكس القايله تي في تكلاسي الاولى. ما صح. باش الجزائر هذه تسقم نعاودوا الثوره ولا لا؟ قبل ما نعاودوا الثوره عندي لك سيربريز. اني جايب لك صاحبك اللي تبغيه مبولعي. فاهم بولحي ما يلعبش بالدماغ يصوتي انت دخلت بالدماغ ديريكت. ايوا تفضل معنا مبولحي تفضل. شوف انتوما هو يعرف يقضب البالون وانت تعرف تلعب البالون. ايوا بصح احنا مبولحي تاعنا يعرف يغني. اعطينا عيطه مبولحي. اي اعطينا عيطه انت. هو ما عنديش لافو كيما هو. معليش اعطينا عيطه. يا حي. باش تتسقم هذه البلاد نعاودوا الثوره ولا نعاودوا الباك ولا نعاودوا الاستقلال ولا نعاودوا الاطروت ولا نعاودوا الزواج ولا تسعفني سوداني نعاودوا الماتش. باي. جنجل ونواصل. اوكي الختام سيكون باسئله جد قصيره. نبدا بسوداني. السوداني الفريق الوطني حقق انجازات ما نقدروش ننكروها، لكن ما ظنيتش باللي الانجازات تاع الفريق الوطني عندها دي ليميت. شغل على بالنا وين راكو رايحين، حتى لي ماتش تاعكم على بالنا وين نتفرجوا وما نطمعوش اكثر. اسكو كاين امكانيات في مستوى اللاعبين، في المستوى التقني، في استراتيجيه كامله في الرياضه وفي كره القدم خاصه باش نروحوا لاكثر من هذا، ولا هادو هما لي ليميت؟ لا نظن القادم مازال صعيب. نظن انايا مازلنا بزاف تحديات. مازلنا درك الحمد لله تكاليفينا لا كوب دافريك تاع 2017. نظن باللي لو بليز امبورطون سي كو لي زيميناتوار تاع لا كوب دي موند. نظن باللي هذا هو لوبجيكتيف الاول باش نلعبوا كاس العالم المره الثالثه على التوالي ان شاء الله. دونك لوبجيكتيف جامي ما يحبس. لوبجيكتيف توجور كاين لوبجيكتيف هذه. هذوك بور لو مومون حقق نتائج ملاح. كما قلت لك مازال الصعيب القادم هو صعيب ان شاء الله بور لو مومون. تري بيان. السؤال بسرعه تفضل. Mon général, une question simple. On a la deuxième grande armée en Afrique, Mourmassa, et pourtant, on a autorisé l'armée française à survoler le territoire algérien pour le Mali. À quoi ça sert la grandeur de notre armée s'il faut autoriser la France à intervenir à nos frontières? La gendarmerie n'a rien à voir avec le ciel. L'armée algérienne. Et alors l'armée? On a une aviation. Pourquoi autoriser l'aviation française à bombarder à nos frontières? Il y a des milliers d'avions qui franchissent l'espace aérien algérien tous les jours. Militaire, je parle de l'aviation militaire française. Que ce soit des avions civils, que ce soit des avions militaires, que ce soit des avions d'État. Très bien. جات الإجابة عبد الصباح. صحيت. سيد حمودة بسرعة فقط، العلاقة تاعك مع عمار بن يونس؟ عندي بزاف ما شفتوش. خالدة تومي؟ عندي بزاف ما شفتهاش. الرئيس عبد العزيز بوتفليقة
عمري ما شفتو. مازال نطرح السؤال. يمثل لك رجل ديمقراطي ولا غير ديمقراطي pour ne pas dire autre chose. انا مو جو تير با سور اون امبولونس راه مريض الله يشافيه. ربي يشافيه ان شاء الله. دونك جي با دو كومونتير بزاف للجزائر كمان. راح مبابا كي كان البترول 150 دولار خلاوها تو فوك ماتنون يديروا حاجه بها نو. صح عميده تفضل. داني مو كي تلاقيت سلال واش هي لا دانيير براغ اللي قالها لك؟ Quand je discute avec Sellel ou avec des ministres, contrairement à toi, moi je raconte pas des blagues. قلت هو اسكو لا بلاك اللي قالها لك؟ لا j'en se raconte pas des blagues انا وسلال. La dernière fois اللي شفتو في Tizi-Ouzou, j'ai fait une intervention de 7 minutes. Donc j'ai appris depuis l'Assemblée nationale à parler qu'à 7 minutes. Et je te renvoie ma déclaration, elle est sur YouTube, et tu vas voir que j'ai pas perdu, comme Soudanais, j'ai pas perdu mon verbe assez corrosif. السوداني الجوال اللي كنت تتمنى تكون كيفو شكون هو؟ بن شيخ. نحترموا اللاعب بن شيخ هذا. نحترموا اللاعب بن شيخ هذا. بيان سور نحترموا اللاعب. نحترمه بيان سور كلاعب وكانسان وكشخص. الموديل تاعك الجوال كوم موديل ماشي بالضروره هادو كوم موديل تقول كنت صغير تقول نولي كيفاه ولا نفوته. سي بيان سي ديدي دروغبا سي. Ouais, c'était mon idole toujours. سليمة عندك سؤال بسرعة؟ عندي سؤال سينو ما يخلونيش نعاود ندخل الحومة. مزوج ولا مش مزوج؟ وعلى هذه تقدر تخمم ما عندك 3 دقائق للتفكير. مانيش مزوج. على طاك. مانيش مزوج. Une dernière petite question, en général, vu que tu as coup de terrain les années de folie et de braise, donc quelle vision vous avez de l'Algérie donc Doka? On vit dans la paix. Alhamdoulilah. On vit dans la paix le plus normalement du monde. آخر سؤال لك مون جنرال. كنا نتحدثوا دائما على أولوية السياسة